قول وسمني سعيدة، ولا كيما كانوا يقولوا لي الكحلة. ملي كنت صغيرة ودارنا وناس برا كامل يقولوا لي الكحلة، لأنه كنت سمرة وشعري كان frisé ودايما طالع للسما. بابا الوحيد اللي كان يقول لي السمرة الحلوة ديالي، لأنه هو تاني سمر. كنت نضل نجري في القوايل، نشري لدارنا للجيران، اللي حب حاجة يبعتني أنا. كانوا يكلخولي يقولوا لي شاطرة، وأنا كيما البهلولة نجري والشمس تحرق فيا. كانت عندي أختي صغيرة ما بيناتناش بزاف، عام ونص برك، بصح هي العكس ديالي تماما. كانت بيضة وطويلة شابة بزاف، ربي عطاها واحد الزين الله يبارك، وهذاك العقل اللي فيها ماشي كيما انا خفيفة. هي كانت راتبة ورزينة وتتهلا في روحها، و jamais تخرج تلعب ولا تشري في الشمس. la famille ديالنا كانوا دايما يقارنوا بيناتنا، اللي نقولوا له باللي خواتات يكذب، نحسن عونهم، راني مستعرفة فرق شاسع بيناتنا. كبرنا مع بعض، نلبسوا مع بعض، ناكلوا كيف كيف، نديروا شغل مع بعض، وكنا نحبوا بعضنا بزاف. كانت هي صندوق اسراري، تحبني تخاف عليا، même انا والله غير ما كنت نقدر نفارقها دقيقة. malgré كانوا الناس دايما يقارنونا ببعضنا، بصح jamais حسدتها ولا غرت منها، العكس كنت نفرح كي يشكروها ونفتخر بيها. قرينا كيف كيف حتى ال lycée حبسنا، ما كناش نحبوا القراية بزاف. بعد ما حبسنا بداو الخطابة طايحين في الدار، bien sûr ماشي عليا، على اختي امال. la famille كامل كانوا حابينها، كنت نقعد معاها ونبقاو نعدو في الخطابة ونضحكوا. finalement كان لازم عليها تقبل بواحد وتتزوج باش ما تقواش عليها الهضرة. eh ben تزوجت امال وخلت لي واحد الفراغ في الدار ما تيماجينيوش. قعدت نبكي موراها الشهر، ما قدرتش على فراقها. جازوا ليام والفت بلا بيها، وليت نروح لها دايما لدارها. كنت نقوم بها parce que حملت، والحمل ديالها كان صعيب بزاف. قابلتها ومن ولدت كنت نقعد معاها ندير لها الشغل ونقضي لها من برا، parce que راجلها كان خدام بعيد. واحد المرة خرجت نشري لها الحليب و les couches، حتى جا عندي واحد قال لي سلام. انا في الاول قعدت نتلفت، قلت راهو على كاش واحد، parce que ما نكذبش عليكم jamais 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 حكى معايا كش واحد برا. قال لي حبيت نسقسيك، قلت له انعم. قال لي انت متزوجة؟ قلت له لا لا. وشفت في les couches، قلت له تاع اختي، وضحكت. قال لي معليش تخلي لي ال numéro ديالك؟ قلت له شنو؟ لا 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 لا، ورحت نجري، لحقني حتى للدار، دار اختي، ولا كل يوم قاعد لي برا. خفت يشوفوه تما الجيران ويطلقوا الهضرة، راكو عارفين. رحت عنده قلت له يرحم بابك ما تقعدليش دايما هنا، راك تلحق لي فيا الهضرة. قال لي انا نيتي تاع خير وراني نعس فيك وسقسيت عليك، من الاخر حبيت نخطبك. قلت له خلاص مالا هاك ال numéro تاع بابا يعني، وعيط له وتفاهموا. دخلت للدار واحد الساعة عيطت لي يما، قالت لي روحي للدار وجيب معاك اختك. قلت لها علاش واش كاين؟ قالت لي كاين ناس جايين يخطبوك. عرفتو باللي هو، خبرت اختي وفرحت، فرحت من قلبها. رحنا لدار غدوه من داك، جاب يماه وجا، دخلوا ضيافنا قمنا بهم، حتى عجوزتي شافت في امال قالت له تعرف تخير يا وليدي خمسة وخموس. قالت لها يما لالا هادي ماشي هادي اللي جاي نشوفوا فيها، هادي بنتي متزوجة وعندها راهي والدة، ها هي عروستك اللي كتب ربي. شافت فيا واحد الشوفة من فوق لتحت وقالت ايه الله يبارك. انا حسنت عونها، قلت لكم ما رانيش شابه كامل. قال هو البابا خلاص نقراو الفاتحة. قالت له يما اصبر علاش مقلق؟ قالها ما عندي ما نصبر. قالوا عمي انا ما عندي لا بابا لا عمي، فميلتي كامل بعد، اعطيني الطفلة وخلينا نتوكلوا على ربي. قالوا بابا مرحبا بك يا وليدي، انت جيتني من الباب الواسع وانا راني عاطيك ونشرط غير لهنا. هو قالوا عندي شرط واحد، انا طفل واحد عندي يما، يما تعيش معايا حتى ندفنها ولا تدفني. قالوا بابا الله يعطيك الصحة، واللي فيه الخير في يماه ما نخافش على بنتي معاه. راحوا وما تأمنوش شحال كانت فرحتي هذاك النهار. خلى لي numéro ديالي، عيط له وهدرنا. قلت له يماك ما كانتش à l'aise. قال لي ما نكذب عليك ما والو، يما ما عجبتيهاش، قالت لي سمراء وقصيره ماشي شابه، بصح انا حبيتك ودخلتي قلبي وما كانش اللي قرر هذا الشيء في بلاصتي. وراني قلت لها انا نهار شفتها كانت معصبة ولابسه جلابه وبلا مكياج، وتما خطفتي لي قلبي، ما على باليش جيتيني حلوة. ما تامنوش شحال فرحت في هذاك الوقت، اول مرة نحس روحي عندي قيمة كبيرة عند واحد ياه. وهي والله ما لمتها ولحقت عليها، عندها الصح، وليدها الوحيد و beau gosse وجاي طويل وبيض وشباب، اي مرة تحب لوليدها عروسه شابه يعني ما نكذبوش، وهذا يبقى مكتوب. عاهدت روحي الى كتب ربي بيناتنا والله ما نحقد عليها ولا نشدها لها ونديرها كيما ميمتي. حتى هي ما كانش من هذوك العجايز اللي يمشوا رايهم، قالها هكا قالت له الله يسهل على وليدي. تزوجنا ودار لي عرس. وكنت اسعد انسانه على وجه الارض هذاك النهار، malgré كامل المعروضين كانوا يتغمزوا عليا وباينين في وجوههم بلي مستحيل واحد beau gosse كيما هذا يدي وحده سمرة وقصيره كيفي. بصح انا كيما قلت لكم ولا على بالي، ما كنتش معقدة من روحي تماما. تزوجنا وسكنت مع يماه اللي كان.